الموضوع بيبدأ حماس، طاقة، تركيز، وتقول المرة دي بقى غير، وبعد شوية تلاقي نفسك اختفيت. معاكم شادي الخولي، وده بودكاست هو احنا ليه كده؟ السلسلة اللي بنحكي فيها عن مواقف بنعيشها كل يوم وبنضحك عليها شوية، علشان الحقيقة إننا كلنا بنقع فيها. وحلقة النهاردة عن حاجة بنعملها كتير جدا، بنبدأ وما بنكملش، يعني في النص. عارف ليه سموك النص؟ لا مش عبد العزيز النص اللي في المسلسل، النص بتاعك انت. الموضوع بيبدأ دايما بنفس الشكل: حماس عالي، قرار كبير، كلام حلو، وطاقة تخليك تقول أنا هكسر الدنيا. تبدأ أول يوم تعمل كل حاجة صح وتحس إنك داخل بقوة. تاني يوم كويس برضه، تالت يوم موجود بس أقل شوية، وبعد كده تلاقي نفسك بدأت تختفي واحدة واحدة، لحد ما الحاجة دي تختفي من حياتك خالص. والغريب بقى يا صديقي إنك ما بتقولش أنا بطلت، لأ، أنت بس مشغول اليومين دول. وسؤال حلقتنا النهاردة: إيه الحاجة اللي بدأت فيها بحماس وسبتها في نص الطريق؟ مستني إجاباتكم في الكومنتس وتقولولي سبتوا إيه في النص. فاكر واحد صاحبي كده اسمه هشام قرر إنه هيبدأ يتمرن. جاب لبس جديد واشترك، وكان متحمس بطريقة غريبة. أول يوم نزل ولعب، ورجع هشام يحكي لي بالتفصيل كأنه بطل العالم. تاني يوم نزل برضه، بس قال إيه؟ أنا هخف شوية النهاردة. تالت يوم قال لأ، النهاردة عندي شغل، من بكرة بقى. رابع يوم كان تعبان. خامس يوم قال طب أرجع الأسبوع اللي جاي وأنا أبدأ صح بقى. ومن ساعتها الراجل بيستنى الأسبوع اللي جاي لحد دلوقتي. والمضحك إنه ما قالش إنه بطل، هو بس مأجل يكمل اللي بدأه. والحاجة فضلت متعلقة كده، لا هي اتعملت ولا هي اتلغت. يمكن المشكلة مش في البداية، احنا شاطرين جدا في البدايات. المشكلة في النص. يا عم قلت لك النص مش بتاع المسلسل. النص ده نصك انت، اللي ما فيهوش حماس ولا جديد ولا تشجيع. النص ده كده عامل زي لا انت لسه متحمس زي الأول، ولا خلصت وخدت الإحساس الحلو. احنا بنحب الإحساس مش المجهود. نحب فكرة إننا بدأنا، بس التنفيذ نفسه مش دايما سهل. وفي لحظة كده بتعدي عليك تحس إنك كمان ممكن تكمل، بس سبت الموضوع بدري شوية. والموضوع ده بقى مش في حاجة واحدة، ده في حاجات كتير. كل حاجة بدأت وما كملتش بتفضل متعلقة جواك شوية. طيب، نعمل إيه بقى؟ بدل ما تبدأ 10 حاجات في بعض، جرب تكمل حاجة واحدة بس. مش لازم تبقى مظبوطة 100% يعني، بس كملها لحد الآخر. لأن الإحساس الحقيقي مش في البداية، الإحساس الحقيقي في إنك تكمل. ويمكن الفرق كله بين حد بيحلم وحد بيعمل هو إنه كمل شوية زيادة بس. ما تنسوش تجاوبوني على سؤال حلقة النهاردة: إيه الحاجة اللي بدأت فيها بحماس وسبتها في نص الطريق؟ مستني إجاباتكم في الكومنتس وتقولولي سبتوا إيه في النص وما كملتش. دي كانت حلقة النهاردة من بودكاست هو احنا ليه كده. كنت معاكم أنا شادي الخولي، وبكده تكون خلصت سلسلة حلقات بودكاست هو احنا ليه كده. واستنوني من أول الحلقة اللي جاية في بودكاست جديد بيني وبين نفسي. مع السلامة.